هادي مرايتنا هادي مرايتنا. اتفضل اتفضل يا حمي. حمي حمي رستينا يا حمي رستينا والله يا حمي. اتفضل يا حمي اتفضل. يا اخبارك على صحتك يا حمي؟ يا هلا حمي جاتني يا هلا. مرحبا مرحبا حمي. مرحبا مرحبا. شو الاخبار يا رب؟ انت اللي ربحك خلي حالي درنا كشكيز درنا في زمان قديم درنا نودي جيب لنا شي طاسة مية مسقعة والله نقول لكم كباية عصير مسقعة نبلوا بها رقنا هذي. حاضر يا حمي حاضر. نجيب لها انا اللي نقطع بالشر يا سلمى. لا خير واش خير واش جيبني خير واش. والله العظيم حقنا شيء ما اللي هي. بعدين قول لي سلمى انت وليتك وين؟ تو جي امي قال لك في الغداء انت في الغداء يا سلمى انت كيف جبني هذيك التكرس بالتكينه التكينه وليدك هذه؟ لا لا تو جي غلطتي ظلمتيها والله ظلمتيها والله ظلمتها والله اللي ظلم روحها وظلمتنا احنا معاها والله استهدي بالله استهدي بالله يا مرحبا باللي جانا يا مرحبا انا والله ينسك ربطي ونعريدك مرحبتين نعريدك كم يدخل ماش الأخبار حالي تفضل يا طاسة العصير تفضلك ايش حالك وش حال صحتك وش حال الضغط والسكر اللي عندك طيح الله أسعدك هاي الضغط ويسكر تسابي فينا ها لا ضغط ولا سكر الحمد لله ان شاء الله الله فيك يا برمه لا مقلقلت عيشه لعند تو ما الا فيها الضغط والسكر وحاجه واجد ضغط سكر شنو خلاص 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 واحد الله يا مسكينه كاكا انتوا يا هو مازال غدا يا امي مازال غدا اما ما عايش يعني مازال شويه اسفه ما طلعتش عليك على طول يعني كنت هو مازال عنده غداك هذا فوق النار مازال مازال شويه قلنا نوضي نوضي دير لنا شي كسرت خبزه لاني طيب غداك هذا هي قاعد فوق النار من صباح ربي نوضي جيب لنا فيه حطينا فيه تحيه وطميطميات وحنا وخيار وما تعدوش هذا اللي جايبه ولادي كله سلومه اي ما كتبيش حاجه اخرى يا عميمتي تي عناية بعيونك ان شاء الله شو تحكي فيا عزوز طايحه انا ان شاء الله ما تطيح نوضي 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 يا حني يا حني مش معقوله هيك يا حني لا تقعد تقولي لي في الكلام هذا وتعاقد مع بعضك يا حني مش معقوله هيك لا اسكت انت وياها بس اسكت شويه يا حني ليش ما تقعدي انت امي زوكا سامن علي عسل علي الكلام هذا كله يا حني علاش بس تكلم مركب انا خبر ذاك الضيبات زياد عرفتيه ان شاء الله يا حبيبي عندي متوتره ما شاء الله تبي تكلم زويده ما شاء الله ما شاء الله تبي تراجع يا زويده ما شاء الله اقول لك حاجه يا زويده والله ماني متحركه من هاي ها لين نخطبك الله خير يا حني اسمح لك انا قاعد يا حني انا قاعد اخبارك يا سلمى ما شاء الله عليك ما شاء الله عليك قلت لك يا حني نعم يا باتي امي ما تحبكش ترى لا عرفتها عرفتها والله ما تقبلني قصرت وجه تعدش علي حني فلان عد عليك فزين فزين هذا عمودة تطلع طيبة ما ترمها حتى ما تقبلنيش قول يا عمودة شنو اخبارك شنو دير في دراستك توني والله الحمد لله يا حني ننجح وكل سنه ديما نجيب فيها ممتاز وجيد جدا الحمد لله ما شاء الله عيني مزرك عيني سلمى بس قلت لك حني نعم يا باتي وانا كل في الموضوع رم تحبك لا سمعتك سمعت امي عرفت ما تغيبش جهاد عرفت اسلوبه اخوتك ما شاء الله ما شاء الله عبا عبد ما شاء الله عيني الضر ما شاء الله هذه هي الفدسات عيني مش حاطين يا بنيه لا عيني مش حاطين يا حني انا اسمعك باتي اقعي باتي
تقعد يا امي قاعد قاعد شويه بس اسمعي كذا بالنسبه هذوما الاثنين نزوزوا مع بعض ما عندكش مشكله فيه بس بحبحينا انت من عندك شويه راح حكايه ما عليك ما عليك والله ما عندي تقول لي البنيه وين البنيه تو البنيه وين هاكي اش ميجي انت كان وجهك البنيه ايش تدري في روحك يا بني؟ ما داير شيء السيودة دي ما يقول لي يا أمي أنت سمحة ووجهك ناظرة بس رتك ناظرة أيوة هي هذا بشت بشرتك ناظرة لكن بشرتها نازلة بشرتك نازلة يا ولية طايلة مطر تنين يا راجل سيل أمك راهي زادت عن حدها أمك مجرد عن حدها قولي لها منيش روجي تعبان قولي لها بسكت يا الله يسترك قلت لك أمي عارفك فطمة عارف حرفت ليش وجهك من سود من معاناة العوش تعاني وتعاني في العيال ويا بيصير فيها مسكينة وتقعد عقب مني لخمرة جديد وهي تصير وتنظف وتدير نشهد بالله ربي عينها ربي عينها اي ما شاء الله ربي عين على وجه الأسود ما شدوك طيحت له طق وانا عين البطاطا بجورانا قولي لي علي ياكل برضك وخلاص انت زيت المضوع حكتها ورا المزطها لك توا المزطها لك يا امكو بس تمني يقول لك ما نسمي جورانا كيف هي مش عليك تكبر عليك اثنين الحماس عندك كولي كولي يا هاني لا صح صح قلت لك عني كيف اسمع هي هذه برايتنا هذه برايتنا تتش مش كنت بدي كسكسو تمي ما تعباش المكرونة انا نحب المكرونة والمحشي ماني من امك اللي طيبت كيش تخلي بيك تاكلي مكرونة وما تاكليش عنك والله ما كليتي اسكت راكي من هكا الحبس هذا ايدك الصغيرة والله ما يتحشم على وجهه الله يرضى حكيم دي بابا خدم بحكي ما قلتليش يا عمتي نعم ايش رايك في طعامي؟ اهو كويس مش بطال يعني لكن ما حد ياكل غير من الجوع بس استغفر الله وخلاص قولي صح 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 قولي سلمك يا قولي سلمك الصحة يا بابي قولي يا سلومة الكلام اللي قلت لك عليها حط حلب في ودنك هن ايوه هذه عليش ناوية زعمك ما يعجبها العجب من بدري وهي تعزك في الكلام ايش ناوية انتي بس قولي لي حاضر امي حاضر حاضر ها شنو هو كلام عمينتي شنو هو كلام اللي بينك وبينه انا ظهرتك سر بيني وبيني وردي ما تحشريش وحط فيه انتي ما لكش دخلة بيه قولي حني قولي حني ايش فهمت انت قولي شنو فهمت لا فهمت وخلاص مانيش جاي هذا يمي ما فهم في سيره شكان كمان خلنا ناكل غير السيره شن فيه ايش بدك مالك عايز تنوريك كنك انت راي امي كنك انت كي من الجو راي دير فيه انت كنك تفهم بعضك مكتب معليش الجو اللي يديروا فيه راي امي فكي منها امي اصلو ما نقالي ما نبي لك الا الراحه يا وليدي لا بتريح امي لا والله ما تريح الحمد لله راو نحن راو ولك كانت فلسفيه انت كانك لا يا امي راني متفاهم وياها تمام ما في شيء مشكله انا وياها عرفتي انت كان همك كيف هذا امك خايف منها ولا شنو؟ قلت لك تفاهم والله تفاهم امي قسما بالله شنو بيا مية راه اصلا انا وياه قلوبنا بيض قلوبنا بيض عارف ان قلبك ابيض يا سلومة زي قالوا امك هل وان شاء الله ولدك يطلعوا حتى هم قلوبهم بيض زيك انت يا سلومة ونحن رانا عيلة ما ماش قطاع رانا
عينه مترابطة وسمحة وما شاء الله علينا ومكرف الحزنية سلومة ومكرفية وخلي موته واضح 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 الحمد لله يا ربي أنا ما حبش القطع كيف سمحة إلي سلومة فين هذا مش مظبوط يا سلومة مش مظبوط يا سلومة ما في شمة إزعاب حطت لي في السم ولا شيء حلو لا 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 يا أمي ما في السم ولا حاجة لا يا مرلا ضغطك رجع صارت من قبل بنت خالتي صاروا لها كانت تاكل لبيها اللي عليها وفجأة رجع عندها الضغط صارها في شفة الدماغ صاحت نو ماتت لحظه حني كان يا حني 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 تيب العيلة طلب تيب عيلة مرة لمك ماتت خلاص تحمل الليل مسكين علي يا عمتي تغير عيلة الموت ان شاء الله انت اللي تنومتي والله انا قاعده اللي علي قلبك قاعده وهي نكفه المحشي